السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. النهاردة يا حبايبي الأولاد تعبانين شوية، واخدين دور البرد، انتوا عارفين تغير الجو وكده، فمش راضين ياكلوا. فأنا هعمل لهم النهاردة شوية شوربة خضار كده بلسان العصفور، قلت نعملها سوا مع بعض. الشوربة دي أنا بحط لها في العادة صدور فراخ، بس أنا النهاردة ما حطيتش لأن عاملة لهم جنبها فراخ. فيلا نعمل مع بعض. اول حاجه هنجيب حله ومعانا بصله هنخرطها، كده يا حبايبي احنا خرطنا البصله مع بعض. ودلوقتي يا حبايبي بعد ما خرطت البصله هنحط لها شويه زيت صغيرين، لان انا مش عايزه اكتر كميه الزيت في الاكل علشان هما تعبانين. يا دوبك بس كده ان هي تشوح البصله. ويلا بينا على النار هنقلبها كده يا حبايبي مع بعض. هو المفروض ان انت تحطي اللحمه صدور الفراخ مع البصل، بس انا مش هحط برضو لان انا مسويه لهم النهارده فراخ، فانا مرضتش ان انا احط علشان يبقى يعني ياكلوا الفراخ معاه. احنا هنشوح البصله كده بس مش هنحمرها، هنشوحها بس في الزيت. ودلوقتي يا حبايبي خلاص البصله اتشوحت معانا اهي، هننزل بالبسله اول حاجه، الجزر، بعدين ننزل بالبطاطس. نشوح الخضار ده كله مع بعض. واحنا بنشوحه يا حبايبي نحط له معلقه مرق الدجاج، ومعلقه فلفل اسمر، ونسيبه دقيقه كده يتشوح مع بعضه معاه. دلوقتي يا حبايبي هنزل بالشوربه على الخضار. دلوقتي يا حبايبي بعد ما نزلنا بالشوربه على الخضار هغطيه. انت ممكن تحطي بدل الشوربه دي ميه وتحطي لها مرق الدجاج لو انت حابه، يعني ما عندكيش شوربه، بس الشوربه بتحليها. دلوقتي هنغطيها. دلوقتي انا حاطه طاسه على النار، هنزل عليها بنقطتين زيت، وهنزل عليها بكوبايه لسان عصفور. هفضل اقلب فيهم كده يا حبايبي لحد ما يحمروا.
دلوقتي يا حبايبي احنا هنسيب الخضار علشان يستوي شويه، لان انتوا عارفين ان الخضار بياخد وقت في السوا، فلازم نسيبه شويه يستوي قبل ما نحط لسان العصفور. ودلوقتي خلاص يا حبايبي لسان العصفور احمر معانا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. دلوقتي هم زي ما انتوا شايفين يا حبايبي انا رفعته بالشكل ده علشان يصفي اي كميه زيت فيه لازم تتصفى، وهركنه على ما الخضار يتعمل شويه يستوي شويه هيكون هو صفى الزيت اللي في قلبه. ودلوقتي يا حبايبي هنجيب طماطمايه ونبشرها. بالشكل ده. ودلوقتي يا حبايبي خلاص الفرخه استوت معانا، هنقطعها من هنا من النص بالشكل ده، فانا هقلبها كده بقت معايا يا حبايبي بالشكل ده، لان هو ما بياكلهاش الا متحمره. انا هدهنها طماطم وفلفل اسمر وبس عشان برضو نقلل من كميه الزيت. دلوقتي يا حبايبي مع الطماطم اللي احنا بشرناها نحط معلقه فلفل اسمر او نص معلقه صغيره، انا حطيت نص. هقلبهم كده مع بعض. بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ودلوقتي يا حبايبي هندخلها على الشوايه بس مش هنشغل الفرن من تحت. دلوقتي يا حبايبي خلاص الخضار خد في السوا خلاص، زي ما انتوا شايفينه كده. كده خلاص يا حبايبي الخضار بدأ ياخد في السوا. دلوقتي لسان العصفور نزل لنا كمية الزيت اللي فيه، هي كانت حاجة بسيطة جدا. ودلوقتي يا حبايبي الفراخ بتاعتنا بقت جاهزة خلاص، طلعتها من الفرن بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، ولا زيوت ولا سمنة ولا زبدة ولا اي حاجة خالص. كده يا حبايبي خلاص لسان العصفور بقى مظبوط معانا. يلا نغرفه مع بعض. كده خلاص يا حبايبي خلصنا اكلنا النهارده. لو عجبك الفيديو اشتركوا في القناه وادعوا لنا كده ربنا يشفي كل مريض يا رب، دعوه حلوه منكم ان شاء الله. واشتركوا معنا في القناه وفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. سلام.